السلام عليكم شيرات، ان شاء الله تكونوا كاع لاباس عليكم في احسن الاحوال. اليوم جبت لكم فيديو واحد اخر تاع مشترياتي. رايحه نقسم معكم هاد المشتريات اللي ما شريتهاش غير في نهار واحد، هذه مده وانا نشري. الوغ بغيت نلمهم لكم في خطره ونديرهم لكم في فيديو واحد. بون ما كانش غير ماغازان واحد، كاين شحال من ماغازان وراكم عارفين. الحاجه الاولى اللي غادي نبدا بها هي صوالح اكسيون. الوغ في اكسيون لقيت هاد المره هاد لي كلاكيت تاع الصيف. فوالا كانت عندي ديجا وحده كنت جبتها معايا من الجيري، كنت شريتها في الجيري وجايه في النوار وفي الكري هنا وفي البلان. وهذه لقيتها في العسلي، جايه في ماشي العسلي غادو تقولوا جولد. فوالا ان روز جولد، لا كولور شابه بزاف. جابوهم سي ديرني طون في اكسيون دير 3 يورو ولا 2 يورو 50 والله ما نكذب عليكم. لو تيكي كاس روح لي ولي بري مانيش عارفه غادي نقل عليهم ولا لا. فوالا وكاين ثاني في لي كولور اخرين ماشي غير هادو. في اكسيون ثاني راني شريت هادو لي باركيت جوتابل وجايين مخدومين بالبامبو جوبونس. فوالا وكاينين هادو الكبار وكاين الصغار، ملاح بزاف سورتو تبريزونتي فيهم دي سالاد دي حاجه تاع حشيش ولا دي فريت ولا سورتو الا كان درتي همبرغر ولا تحطيها هنايا لي فريت تاعك وتساويهم هنايا. جوبونس لو باكي فيه 8 بياس والصغير ثاني كيف. الوغ هادو ما يديروش بزاف، ميم با 1 اورو. وفي اكسيون واش شريت هاد لي بتيت اسيات غير صغيرين. راكم شفتوا هاد لا غام تاع اللي خرجت جديده تاع اكسيون. كانت لا غام الاولى اللي فيها الزيتونه وهذه فيها الورده. انا هذه تاع الورده عجبتني بزاف. تاع الزيتونه ما كانش عجبني الموديل تاعها. وكنت شريت قبل رمضان شريت لي بول، شريت دي بول وشريت ثاني لي بتيت اسيات تاع ديسير وشريت ثاني واحد لي بول جايين كيما لي تاس سي دي غران تاس. فوالا سي دي غران تاس وهادو هما شريت منهم 6. الوغ باغي نكمل لا سيري باش هكاك يجيني ان سيرفيس كومبلي هكاك باش ما تجينيش الحيه الدعوه حامضه وما يجونيش غاليين وكل مره نشري حاجه. هادو دير الوحده جو بونس 69 سنتيم للوحده، ولا راني غلطه صحوا لي في لي كومونتير شيريت. وتوت فاصون اللي حداها اكسيون راها تقد تعرف لي بري شحال. الوغ في الموديل تاع هذاك ثاني كيف وجي كومبليتي هادو. فوالا سي الميم موديل. شوفوا شيلات شابين بزاف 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 بزاف. لو موديل انا هذا هبني. الوغ سي بور سا كانوا باقيين هاد لي زاسيات ما كانوش جايبينهم الخطره الاولى وجابوهم غير هاد المره. فوالا جابوا لي غروند داسيات. جو بونس يديروا 2 يورو 50 هكا الوحده. فوالا الوغ شريت هاد المره وشريت هادوك سي كيفي كملت السيرفيس تاعي. بقاو لي جو بونس غير لي سوز اسيات لي سوتاس. وي بقاو لي غير لي سوتاس هذا ما كان. الوغ لي سوتاس مازال ما لقيتهمش باسكو لقيتهم في واحد المغازان مي جايبين حاجه قليله. الوغ ما انا كي ندي خاصني نديهم 6 خطره واحده باش ما يبقاليش السيرفيس مبرقع. فوالا وكانت هذه ثاني هاد لاسيات هاد لا كولور غاز. فوالا كنت شريت منهم ثاني واحد الوقت 4 وما لقيتش كيفها. وهاد الخطره لقيت واحد لاسيات. فوالا هادو شريت منهم 5. لاسيات دير 1 يورو 99. عجبتني لو موديل تاعها باش هكاك نقدر نماريي مع لي كولور اللي عندي انا لي زاسيات. بون نقعدوا في اكسيون شريت منه بلوتو هادو. فوالا هادو تقولوا لي شتموا هادو. هذا السلك تاع الحديد. فوالا هذا السلك تاع الحديد باغي نخدم به من بعد نقسم معكم الفيديو. باغي نخدم به هذوك لي زانو تاع لي بورت سيرفيات. فوالا من بعد نوريكم كيفاش نخدمهم ويجوا شابين بزاف. بون لو باكي الواحد لهاد الوحده كنت نحوس عليهم بزاف وما لقيتهمش بارتو. فوالا وهاد المره جابوهم في اكسيون. فوالا شوفوا كي دايرين. فوالا جو بونس الواحد يدير 68 سنتيم. فوالا شريت منهم الدوري والارجون والكويف. ورانا واصلين مع اكسيون شريت منه هاد لو شامو. موت عليه شباب بزاف. يعجب هاد لو شامو. الوغ هاد لو شامو والله شريت له لو بري ما راني عاقله عليه. ما جيت نحوس على التيكيت كاس
اتودر لي ما عرفتش كاع وين حطيته. شريت هاد لو شامون اللي عجبني بزاف. كانوا حاطين لي بودا وحاطين واحد شواده تاني حاشاكم حاطين شامل حاجه، وانا كي شفت هاد الشامون الوغ قلت راكم عارفين حنايا فينا ريحه البلاد، الوغ الحاجه اللي تورينا البلاد ولا الوغ انا نديها فوالا. وشا تاني الا راكم تسمعوا في الحس تاع الكيكوطه الله غالب عذروني باسكو غير جيت من برا روحت نصبت درت مرقه بالزيتون ماشي مرقه درتها محمر وخليته في الكوطه باش يطيب لي دالي بون في اكسيون جابو تاني هادو حطوهم جدد هاد المره. كانوا حطوهم واحد الوقت وحقرتهم ما نكذبش عليكم. الخطره اللي فاتت حقرتهم. ما كانتش عجبتني لا كولور بزاف، بصح من بعد فرانشمون عجبوني. قلت يا ربي نهار اللي يعاودوا يجيبوهم راني ندي منهم. الباب راه الحس اللي راكم تسمعوه راني حل الباب خاطر الحمام بدا عندنا، الوغ جو بريفير نحل الباب باش تروح لي ديك التغيه. بون شيريت هادو جو بونس يديروا 4 اورو الواحد، قريب 4 اورو 3 اورو اي كيلك. الوغ شيت منهم زوج. تقولي لي شابغي ديري فيهم، شوفوا نخدم بهم كلشي كوزينه كي يدخلوا اختكم خطاكم الشغل تحسج كاع غادي ندير فيهم، غير ليسونسيال الواحد يغسلهم بيان كوم يفو ومن بعد اون فا ليوتيليزي ان شاء الله. فوالا كانوا هادو مشتريات تاع اكسيون. قال النوار بقاو هادو لي فلور. دخلوا هاد لا سيزون جو بونس دخلوا شعمل بوكي دو فلور غير كيما هكا صغار شابين بزاف، وكاين في الجون وفي البيج وفي البلون وفي الغوز في البلو، كاين بزاف لي كولور. بون الخطره الجايه خاصني نزيد نبدل لي كولور باسكو سي فري مع لا ديكوراسيون اي تو هاد لي بتي بوكي سي بيان براتيك في كي تحطيهم ولا. الوغ شنو نقول لكم شابين بزاف. فوالا لو بري سلامتكم يديروا ميم با جو بونس 1 اورو كيلك ميم با. فوالا ماشي غاليين بزاف، ميم ديريهم هكا شابين. فوالا شيرات. بون هادو هما كانوا مشتريات تاع اكسيون. جو بونس كملت ما نسيت الحاجه المهمه في اكسيون. في اكسيون شريت هاد لي سيرفيات كانوا جايبينهم كانوا مصولدينهم داك النهار نورمالمون ما يديروش لو بري تاعهم وصولدوهم. الوغ سي دي سيرفيات تاع لوتيل شابين، لا ماتير تاعهم تاني شابه فريمون سي لا بون كاليتي. انا مش شو با ترو فان تاع لي القش تاع اكسيون اي تو، بصح دي فوا كي طيح في حاجه مليحه راني نديها. هادو كانوا دايرين فيهم بروموسيون. فوالا كنت شريت هذه، شريت زوج سي ان غري سوري جو بونس سي با نوار سي ان غري سوري والبلا. فوالا هادو انا وبنتي، وهادو للشاشره. راكم عارفين حنا توجور ندو الكلير ونعطو الفونسي للشاشه مش عارفه عليه. فوالا شريت هادو وشريت تاني دي غون كيف. الوغ لي بري لي في والله ماني عاقله اكزاكتومون راهم في اكسيون حطوهم سي ديرني طون. في السيمانه اللي فاتت شريت هاد كانوا حاطينهم اون بروموسيون، سينو راهم رفدوهم ويعاودوا يردوهم لي بري تاعهم نورمال. فوالا شريت هاد الباكي تاني. هاد الباكي الروحه يدير 1 اورو كالك، وهذا تاني 1 اورو كالك جو بونس بيان. لي سيرفيت جو بونس الوحده دير 2 اورو 2,50 ميم با 2,50. الوغ شريت هاد لي غون وشريت هادو تاني سي دي سيرفيات تاع وجه، سادير تاع الوجه تاع كل يوم زعما حاجه خفيفه ولا فوالا زعما كل واحد وسربيته تاع الصباح ولا. فوالا شريت هادو تاني اون بلون اي اون غري سوري. فوالا راكم عارفين حنا لقصا ساعه الواحد يبدل لي سيرفيات تاعه، وسورتو تاني يق توجور تحازي روحك وتخلي كالسربيته ولا زوج توجور نقيين جدد. كاش ضيف يجي عندك ولا ما تحشميش روحك تلقيهم موا جديد سورتو جديد. راكم عارفين حنا كيما هكا. بون خلينا نولوا دروك المشتريات اللي راهم باقيين. الوغ مع مشترياتي اليوم روحت الايكيا. الوغ واش شريت هاد لو بلاطو تاع ايكيا. فوالا كان عجبني بكري وجيزيتي باش نشريه شعال من بعد عاود فينالمون كلاني راسي وشريته. فوالا يدير 2,99 يجي شباب بزاف بصح حتى هو ما تحطيش فوقه الدوغي، حطي فيه نيمبورط كوا وما نحطوش فوقه الدوغي. ابري سا ديبون كاين دوغي كاين وكاين. ومن بعد راني نتقاسم معكم واش رايحه نحط فيه ان شاء الله. هذه هي. ومن بعد
نولو الجيفي. في جيفي هاد الخطره شريت كان عندي ان بون داشا. لو بون داشا شريته 2 سيمين افون في الموا دو افريل مي، و جو لي انكيسي في الموا دو جوان. الوغ هذاك البون داشا كنا كي نشرو حاجه تاع c'est-à-dire n'importe quel prix يعطونا 50% في البون. الوغ جي كوميلي جو بونس عندي 22 اورو في هذيك 22 اورو. الوغ واش شريت فيها؟ شريت بها هاد لو فاز، فوالا هاد لو فاز يدير قريب 3 اورو. وشريت بها هاد لو بلاطو تاع لي بروشيت، كان عجبني بزاف بزاف بزاف. هاد البلاطو الروحه يدير 9 اورو. فوالا الوغ تحطي لي بروشيت هنا تاعك وتحطيه ولا هنايا ولا تحطي اللي بغيتيه. ليسونسيال سي ان بلاطو لي فوت في الفور و سي ان بريزونطوار لي دو يفي لي دو ميم. فوالا وشباب بزاف. وشريت هاد لي دو فيغ، فوالا هاد لي دو فيغ سي دي فيغ ا كوكتيل. فوالا اللي يخدموا بهم ديري فيها الجو ولا الكلاص ولا باناشي ولا راه جاي الصيف غير سكتو. فوالا جي دو فروي و يسيبورت لا شالور و يسيبورت اوسي لو فروا لي دو. فوالا قدي ما ديري فيها كابوتشينو ولا ديري فيها ديري فيهم واش بغيتي. فوالا شريت غير زوج، غير انا وراجلي. هادو اللي شريتهم من فوالا شريتهم هادوك من قلت لكم من الجيفي. فوالا من الجيفي. ابري كاين اللي شريتهم في ماغازان ستوكوماني. كاين بزاف يعرفوني يعني كاين ماغازان حنا عندنا ستوكوماني يجيبوا فيه بزاف ثاني مواعين ايتو يجيبوا حاجه ثاني كلاس. وزيد بزياده كاين واحد ناموسه فاتت عليا درت لها ربي. وزيد دي فوا يديروا واحد الكوان عندهم يديروا فيه لي سولد تاع المواعين تاع لا فيسيل تاع كلش. الوغ هاد المره كانوا دايرين هاد لي زاردواز هما يديروا 2 اورو كيك دايرينهم 1.99 €. فوالا سي دي بلاطو اردواز انديفيدويال. فوالا وفيهم وين تحطي. انا كانت عندي غير وحده كيما هكا وعندي وحده اخرى سيري وحده اخرى تاع لي زاردواز. الوغ جي دي بوركوا جو كومبليت با ان سيرفيس باش هكا كل واحد نعطيه بلاطو تاعه نهار اللي نبغي نسير بيه حاجه فيها ولا. الوغ شريت منهم 5. فوالا شريت هادو منهم 5 ما نبقاش نرفدهم هم ثقال بزاف. فوالا وراكم عارفين هاد لي زاردواز سي تري على مود بريزونطو فيهم الماكله لي غاتو نيمبورط كوا. فوالا ثقال. فوالا وكانوا دايرينهم سولدي 1.99 €. ابري في لي زوطخ ماغازان انا ما شفتش لي بري موان شير ابار هذا تاع 1.99 €. وفي اكسيون جو بونس با بلي جابوهم في هذا الموديل ما جابوهم بهم بلي بالبوانيي. هذه اني في شحال انا ثاني شريت ثاني منهم بصح جاي شويه صغار تاع ان فير ولا ماشي كبار بزاف ماشي كيما هادو تحطي فيهم بيان. نسيت في اكسيون نسيت هادو راني نقول اني ناسيه حاجه ونسيت. في اكسيون شريت هادو. فوالا شابين بزاف. فوالا سي فريمون دي بتي بو مينياتور صغار سورتو كنت تبغي لا ديكوراسيون تاع الحطه تاع الطابله وتاع القهوه تاع الصباح ولا ميم تاع الكوتي تو. الوغ هادو تقدي تحطيهم وين بغيتي سي فريمون كلاس. وكانوا يديروا ميم با 1 €. فوالا هادو ميم با 1.99 € ولا 96 جو بونس ان تري كوم سا. فوالا شريت هاد لي 3 موديل هكا. وكانوا عندي ديجا اون دوري مي جايين غون. هادو جايين طوال بدلت شويه لو موديل. فوالا شريت ابري نولوا ستوكوماني شريت هاد لي زاسيات الموديل شينوا. شريت غير زوج من هادو. فوالا شريت زوج هكا غير زوج باسكو بون يديروا 2.99 €. فوالا 2.99 € لهاد لا بتيت اسيات. انا بغيتهم باسكو عندي دي غوبلي عندي دي فير تاع قهوه روز. الوغ سي بور سا بغيت ندير سيرفيس تاع 2 بياس ما يطيحوا يتهرسوا لي. بغيت ندير سيرفيس تاع 2 بياس. الوغ درت مع هذوك لي 2 فير رايحه نحطهم هنا صدير مع الصباح تاع القهوه ولا الكوتي ولا
غير انا وراجلي ولا تجي عندي صاحبتي ولا هاني مشيخها. وكاين معاهم بون نحط واحده ما غادي تجيب الطريز. وكاين تاني هادو الصغار فوالا، هادي 99 سنتيم. الوغ شيت كل حيه سادير تجي كيما هاك فوالا، ولا تحطي هنا لو غوبلي وتحطي هنا، تبغي ما تحطيش تحطي في الطابسي في بلاطو واحد اخر ولا. وزدت تاني زدت معاهم هاد لي اسيات دي بتيت اسيات 1.99 شابين لو موديل تاعهم شابين. ابري كل واحد يبغي هنا سا باس با ما نقدش نحطها. الوغ كي نهار اللي نبغي زعما نحطها كان سيرفيس ولا معاهم ولا هادي نرافقها مع هاد لو صديق في بلا واحد فوالا. الوغ هكا كي نكون درت ان تي سيرفيس تاع دو بيرسون فوالا. ماشي مشروط نشري كاع سيغي كبيره باش ندير 6 ولا ميم كي يكون عندي باسكو عندي ان سيرفيس غوز تاع ماكله. الوغ سي بور سا شريت صديق باش نقدر كي نحط حاجه مع هذاك السيرفيس عندي واش نحط معاه فوالا، تبقى توجور لو ميم موديل. وكنت شريت ثاني مستوكوماني لا دارنيير فوا بالك راكم شفتوا عندي في لي بلاطو في القهوه ولا كي حطيت بريزونطاسيون. شريت هاد لو جور تاع لاسييت ثاني كيف كيما هادوك هما جايين تاع ليوبار. الوغ هادي كيف ثاني لو بري كيما تاعها 2.99 نو هادي دير 1.99 الي موان شير باسكو كانوا مصولدينها قبل من هادي صديق هاد لاكام جات افون من هادي. سي بوغ سا كون قارح ثاني شويه هادي دوك يعاودوا يزيدوا يصولدوها ويديروها 199 باسكو انا ابري ماشي حاجه كبيره سي با غراف. الوغ هذا كيف كان ديجا عندي واحد الوغ جلي كومبليتي درت لا ميم شوز فوالا. الوغ كانت عندي شريت انا غير هذا وهذا. الوغ زيت وشريت ثاني كيف ونقد ثاني ندخلهم مع هذاك لو سيرفيس الغوز فوالا كيف. وراكم عارفين دروك الشعب كاع تحلب تاع القهوه تاع الصباح وكل شيء، ما كاش اللي ما راهاش تحط الحطه تاع القهوه تاع الصباح ولا تاع العشيه. مخير راه تحلب وراه يبغي الهمه ولا كلاس ويشيخ روحه. شوفوا خواتاتي ما كاش كيما وحده تقلش روحها مادامكم عايشين بروفيتو في هذه الدنيا. سي فغي كاين اللي يقول لك انا ناكل في هذه ولا في هذه غير كيف او كونترير. انا نهار اللي ناكل في حاجه صديق غير هكا سلك المعنويات تاعي يزيدوا يهودوا. بصح نهار اللي نقلش روحي ونساوي روحي ما ناكل شيء هذاك وين نعطي المعنويات تاعي نزيد نطلعهم وحدي بون لي في هادو تاع ستوكوماني فوالا. من ستوكوماني شريت هادي استنوا هادي اللي كنت تاني ديجا شريتهم واحد الوقت واحد السيرفيس شريت كيفاه وكنت شريت غير زوج كيما هكا باردون لي في كنت شريت غير زوج كيما هكا ما كانوش باقيين. الوغ هادو من بعد صولدوهم باسكو سيتي با لو بري تاعهم. هنا خلصتها هما يديروا نورمالمون 6 يورو لا بياس نورمالمون دير 6 يورو لا بياس. اي انا خلصتها 1.99 فوالا. انا شريتهم فوق السولد هيا وزدت هذه لا تروازيام ما لقيتش لقيت غير هاد الحبه التاليه باسكو في عندي 3 كيما هاك باش نكومبليتي هذاك لو سيرفيس بلاكم شفتوا عندي تاع الترك جاي ميم كولور كانت تاع النحاس هذه. كملت مع ستوكوماني شريت فوالا جو بونس بيان هذا واش شريت. دروك نروحوا نوز. اختكم تموت على نوز عليه باسكو يجيبوا فيه لي برودوي لا هوت غام و فريمون تلقوهم موان شير كو سا ما تلقيهمش ابار في نوز. الوغ لقيت هادو وما نكذبش عليكم لقيتهم في ماغازان ما نقول لكم كازا ما نقول لكم جو بونس لقيتهم في ميزون دو موند وي لي ميم وكنت باغي نشريهم. عاود داك الراس قال لي لا ما تشريهمش جاوني غاليين بزاف ميزون دو موند جو بونس كتب عليه واه ميزون دو موند وجاوني غاليين بزاف. قلت نو هادو نشريهم بهذاك لو بري بزاف. سبحان الله نهار اللي روحت النوز لقيتهم 99 سنتيم للوحده 99 سنتيم للوحده فوالا. وهادو فريمون يسون مانيفيك. الوغ تقدروا تحطوا فيهم يسون بيان بريزونطابل ميم في السيرفيس تحطيهم في الطابله واش بغينا نحطوا فيهم فوالا. الوغ ديت منهم 6 وجو بونس كانوا هادو هما توالى فتهم كاع بصح بقى يعاود يجيبوا ثاني اللي بغات تروح تشوف تضرب طله النوز اللي حداها. انا ني في كلامون في رونشيرات باش هكاك كي تبغي تعرف وين نشري الماغازان تعرف وين.
ليسونسيال كي يحطوا في نوز هنا انا جو بونس يحطوا كاع في التيريتوار ناسيونال يحطوا لا ميم شوز كيف جيست سي دي فوا يكون ان ديكالاج تاع الحط هذا ما كان. بون شريت في نوز، شريت هاد لي بتي غامكان صغار سي دي بريمونطوار ولا حاجه تاع لي صوص ولا شوفوا كي دايرين سي دي بتي كور فوالا روج. انا ما عنديش المعين بزاف روج، عندي دي بلا تاع الفوغ وما عنديش بزاف صولا روج. عندي دي بلا سي عندي دي زاسيات وبصح فيهم هذيك الورقه لا ماشي ورقه، فيهم اون فلور تاع فيهم ورده حمراء فوالا. الوغ قلت بوكوا با هكاك ندير فيهم لي صوص مايونيز الكاتشب ما نديرش باسكو ما يبانش من بعد. دي بتيت صوص ولا ميم ما تحصوش كاع اللي تجي تحطيها فيها وترفقيها تاني. الا حطيتو دي زاسيات بيض ولا كي تحطوا هاد لي بتي تروك كمسا في لاسيات تبان حاجه انيقه. الوغ شريت منهم 6 ويديروا 30 سنتيم فوالا. هادو يديروا 30 سنتيم سي دي بتي كور. شريتهم من نوز كانوا مسولدينهم فوالا. بون خاصني نزرب شويه في الفيديو باش ما يجينيش طويل بزاف. وشريت هادو من نوز، هادو سي دي بتيت بوريي جايين كي تاع الكلوش تاع لي كلوش. نجيب لكم واحد محلول فوالا سي دي بوريي فوالا. هنا تحطي البور وانا اختكم شي تاع بور تحتاج كاع ندير فيه حتى الكمون هكا مع الحامي ولا راني نبريزونتيه. الهريسه المايونيز ماشي هما يقولها البوريي بصح احنا عندنا كلشي يفوت فوالا. هذا كانوا يعجبني بزاف. عندي اون ترانسبارون بصح هذا الموديل وعندي ثاني اون ارجون فوالا. وهذه لقيتهم في الابيض عجبوني بزاف. الوغ لقيت منهم غير 4 ولو بري تاعهم يديروا 1.50 في نوز. الوغ سيتي لي ديرني لقيتهم عييت نحوس الخامس او موا ما لقيتش الخامس باسكو راكم عارفين حنا 5 الوغ توجور نشري بال5 ولا نشري بال6 من 6 ما نزيدش فوالا. هادو هما الشيرات مشترياتي تاع نهار اليوم فوالا. هذا ما كان مشترياتي تاع باقي لي غير تاع لي برودوي كوزميتيك ومن بعد نحبس. بون مشتريات لقيتهم في اوشان كانوا دايرين بروموسيون سور لا غام تاع بيو وصراحه سافو لكم لي بري. الوغ ما نقولكمش جي بروفيتي وشريت هاد لي برودوي اللي نسحقاهم. هاد لو برودوي c'est la gamme Garnier ou c'est une solution lactée tout en un voilà. Ça nettoie, c'est un تقدر تقولوا بلي c'est un nettoyant démaquillant ou même surtout pour la peau sèche. انا اختكم عندها لا peau sèche alors تعاوني بزاف باش هكاك ونبغي surtout كي يكونوا لي برودوي ناتوريل. هذا سي بيو فوالا كيما راكم تشوفوا وزيد فيها 400 مليلتر. الوغ فريمون وخلصته جو بونس 4 اورو. كان يدير بلوس وخلصته 4 اورو. كانوا دايرين فيه بورسونتاج بونس ما نقول لكم 30% ولا نو اون ريميز دو موتي بري فوالا لا موتي بري 40% سمحولي 40%. وكان هذا ثاني لو بوتي مارسيي سي ان نورمالمون سي ان لي ديماكيون. الوغ قولوا لي هذاك لي ديماكيون كل واحد وعنده المفعول تاعه ماشي كيف هذا هذاك ما فيهش الريحه بصح هذا فيه الريحه تاع لابريكو تقول نهار كيما تكوني خارجه من الحمام. الوغ هذا ريحته شابه بزاف وانا هذا نبغي نديره سورتو لو سوار فوالا. لو سوار كي نبغي نرقد ولا الوغ نقي به وجهي. سي ان نيتوايون ديماكيون ومخدوم بالحسل وبالابريكو يسموه لو بوتي مارسيي. وكانوا دايرينه ثاني موتي بري. وكاين هذا ثاني سان نو سي با سا سي ان جيل اوسي. هاد لو جيل كيف شوفوا كاين هادو سي دي كل واحد وين تنستعمله. كاين لي ديماكيون اللي نستعمله في النهار، كاين اللي تقدري تستعمليه كي تكوني في الدار، وكاين اللي نستعمله قبل ما نرقد. الوغ كل واحد وعنده المفعول تاعه ماشي نيمبورط كان لي ديماكيون تقدري تخدمي تمسحي به ولا تغسلي به وجهك. وسورتو الا كان ما فيش لي برودوي شيميك سي انكور ميو. C'est pour ça que je base toujours sur les produits bio. وهذا le petit marseillais تاني c'est un soin
فوالا. سي ان سوان ressourçant فريشور. هذا يعطيك لا فريشور بزاف، وسورتو عنده واحد الريحه غوز، شنقول لكم مانيفيك هذه الريحه. الوغ هذا تاني لقيته مواتي بخي. فوالا. وكاين هذا تاني سي ان غوماج تاني كيف كيف، سي لو بوتي مارسيي. سي ان غوماج اكلات تاني بلا بريكو. شريته على خاطر هذا تاني presque c'est les mêmes odeurs, voilà, c'est la même marque et c'est le même l'odeur surtout. C'est un gommage, voilà, il nettoie et tout, c'est un gel gommage nettoyant. Voilà. واش راه باقي لي؟ بقى لي هاد لا بيبي كريم تاني بيو. هاد لا بيبي كريم انتياج، سي راكم عارفين لي بيبي كريم هادي فيها فون دو تون اي كريم اون ميم طون اي ان سوان انتياج. الوغ خلصتها كانت دايرين فيها بروموسيون تاع 40%، ولو اللي نخلصها جو بونس 10 اورو خلصتها 6 اورو هكاك. فوالا. وكاين هاد لا كريم سي ان بوم الترا نوريسون. هذا تاني لو بوتي مارسيي، جو سي با لا راكم تشوفوها بالمقلوب الكتبه ولا لا، ما على باليش، باسكو جو بونس راهي بالمقلوب ولا انا نشوفها بالمقلوب ما على باليش. سي ان سوان يسموه ديليس دو ميل. سي ان بوم الترا نوريسون تاع 24 اور، ديريه من الصباح وانتي قاعده به حتى العشيه حتى الليل. ça c'est pour la peau sèche et très sèche. alors انا عندي لا peau sèche. alors de temps en temps خاصني شنو كي نغسل وجهي ما خاصنيش نقعد بلا لي كريم، ما نجمش. فوالا شريت. وهذا ايلاينر فوالا سي دو جيل، سي ان جيل نشريه من الاكسيون يدير 1 اورو. فوالا شريت ويعجبني بزاف باسكو يدير يجي غير من الفوق ايلاينر، راه ماشي كحل. فوالا يعجبني من بات، بصح حتى هو كي تحلوه لقت تعملوه تمتم. انا بزاف نشريهم ما نديرهمش بزاف ومن بعد ينشفوا ونقيسهم. الوغ هوزمون ماشي غاليين هكاك نستعملهم، خاصكم نشري واحد غالي وينشف لي، سورتو هادو ينشفوا توت فاصون. فوالا شريت. جو بونس بلي الفيديو تاعي راني كملته، مشترياتي كاع كملتهم، ماشي كاع بالك راني مخيطه وراني داسه شويه. ما دي فوا ننسى شريت ونانستاليهم ديريكتومون ونسرجهم في بلايصهم. ما عنديش حباباتي، خاطر الجايه نعاود ندير لكم وقت اخر فيديو في مشتريات كيما هاك، ونعاود نوريكم ميم لا ماشي مشتريات، راح نتقاسم معكم فيديوهات اخرى اللي فيها مواعين تاوعي، لا فيسيل تاوعي وكاع اللي عندي في الدار. الوغ ان شاء الله يا ربي كنت خفيفه ظريفه عليكم، وان شاء الله الفيديو تاعي يكون عجبكم، وما تنساونيش باللايكات، وما تنساوش تبارطاجيو لي فيديو تاعي ماذا بكم. واللي عندها كونت تاع فيسبوك انستغرام سناب شات اليوتيوب اللي كاين ماذا بكم اللي تاعي تحطوه عندكم وتبارطاجيوه مع احبابكم، باش هكاك كي قالت لك لاشين تاعي تزيد تطلع شويه بالفضل تاعكم بيان سور. حبيبات قلبي نقول لكم ميرسي بوكو على الدعم تاعكم، على لي كومونتير، على الكلام الحلو اللي تخلوه لي دائما، فريمون هو اللي راه داير لي الكوراج، وراني دي فوا نعاود نقلع التوبو تاعي من جديد ونقلع معاكم. صراحه كي نسمع ونشوف بليتو نقرا هاد لي كومونتير يفرحوني بزاف، باسكو انا سي فري نعطيكم الكوراج، نعطيكم الدعم، نعطيكم كلش، بصح انا ثاني دي فوا جي بوزوان اوسي اللي يسندني واللي نتكل عليه واللي فريمون يفرحني سورتو ويقنعني. حبيبات قلبي نقول لكم نموت عليكم، ما تنساوش الى عجبكم الفيديو كثروا لايك، كثروا لي كومونتير، وصحاب الديسلايك نقول لكم ما عليش كاع اللي درتو ديسلايك الفيديو راه يطلع غراس على حباباتي. نموت عليكم اتري بيانتو ان شاء الله في امان ربي في فيديو اخر جديد، ونقول لكم تبقاو على خير.